معي وبرنامج نوافذ. نلتقي بالسيد مختار منطقة حي الأنوار. حي الأنوار ناحية القضاء الحر، منطقة حي الأنوار قرب الشريعة. اهلا بك استاذ. شنو المشاكل اللي تواجهوها بهاي المنطقة؟ المشاكل اول شيء نعاني احنا ماكو مي عندنا، كهرباتنا مو نظامية، يعني هل تشوفون هاي انتم هي اسلاك ضغط هذا بالضفيرة، يعني واكو ناس ساحبة مسافات بعيدة الواير مال الكهرباء. نعم. مي شحت مي نهائيا ما عندنا مي، يعني المي احنا بالصيف يعني يظل 15 يوم 10 ايام يلا يجي. هسه في الوقت الحاضر هسه شتى احنا اليوم صار 7 يوم 8 يوم احنا ما عندنا مي. نعم. هسه في الوقت الحاضر ولحد هاللحظه هاي احنا الواقفين ماكو مي. الاعذار كهرباء بالمجمع ماكو، كلور ماكو، ما نعرف الخلل وين. زين مصدر المي شلون يوصلكم حياتكم اليوميه، شلون تديروها؟ المي عندنا انبوب مال مي ناقل واحد، شبكه ما عندنا بالحي احنا كامله. انبوب ناقل جابوا لنا اياه من مجمع الشريعه للحي، حي الانوار، ومن عنده احنا جاي ناخذ مي ساله يعني، ومي هو اصلا غير صالح مو نظيف. باقي الخدمات مثلا الخدمات العلميه مثل المدارس. مدرسه جزاهم الله الف خير اهل الخير تبرعوا ببناء مدرسه. نعم. والسيد مدير التربيه متفضل نقل لنا الكادر التدريسي. نعم. من الشريعه لان كانت مشاكل ونقله للمنطقه مالتنا، والمدرسه بها نواقص هواي. نعم. لان المتبرع يقول لك انا هاي امكانيتي، يعني واهل المنطقه ناس تعبانين. التربيه جهزتكم بس بكادر تدريسي بس كادر. مع تجاهل البنايه. اي البنايه هي بلوك وسندويتش، سياج ما بيها، سياج بي ار سي. نعم. وصحياتها غير كامله يعني، بعد الاداره غير كامله، وتعرفون بعد هذا بايام صيف حاره ما بيها طارمه. مستوصف عندنا بيت صحي، بس بيت صحي. بيت صحي متوفر به معاون طبي عدد 2. يعني هم بكادر يغطي المنطقه احتياجات المرضى اللي هم بالمنطقه الموجودين. زين هم عانتوا وجود امراض عندنا مزمنه هواي، امراض جلديه. نعم. وامراض معديه، اكو اشكال من ضمنها الاكزيما. نعم. الحبوب هاي تطلع بالراس وبالجسم الانسان. نعم. من وراء المي. نعم. من وراء الجو الملوث هذا، واحنا هاي حماد. اذا احنا قريب الرزازه. اي نعم. شي ظل بينا يعني بعيدين، منطقه تعتبر نائيه. نعم. لا مستوصف نظامي عندنا، لا مدرسه نظاميه عندنا، لا مي نظامي، لا كهرباء نظاميه، ما نعرف. احنا صار لنا هاي السنه الثامنه قاعدين بهذا الحي. العفو من عندك. هم اجت جوله مسؤول شي احد ما اجوا مسؤولين هواي، نسوي وكل شيء ما حد سوى. نسوي لكم وكل شيء ما حد سوى. هواي يجون مسؤولين ويصيرون بالحكومه واصلا ما يندلون وين. انتم ماكم على اي مقاميه؟ احنا على قيم مقاميه قضاء الحر. مقامية قضاء الحر. اريدك في اليوم تتفرغ استاذ يعني تشرف ويانا حتى نزور مقامية ندزمهم مناشدة حتى يطلعون كشف على المنطقة مالتكم. ان شاء الله مشكورين، جزاكم الله الف خير على هالمبادرة هاي الشريفة، وجزاكم الله الف خير، رحم الله والديكم. مثل ما شفتوا متابعينا الكرام، معاناة هاي المنطقة واهاليها من ماء وكهرباء وخدمات. احنا نناشد كل المسؤولين. اليوم احنا في منطقة حي الأنوار جولة تفقدية من شبكة صوت العراق نيوز في كربلاء، في محافظة كربلاء. اليوم هذه المنطقة تفتقر إلى الماء الصافي وإلى الكهرباء، واليوم راح يتكلم أحد المواطنين عن الأعمدة مال الكهرباء. يقول أكثر الأعمدة مال الكهرباء إحنا جبناها، وهاي أمامكم اليوم يتحدث لنا السيد. اهلا وسهلا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. بالنسبه احنا الكهرباء جبناها، هاي صار جبناها من خط يا حسين بواسطه المحافظ بما يسمى شو اسمها الهر. نعم. ايه نعم. آمال الدين الهر. نعم بالضبط. نعم. المهم جبناها من خط يا حسين. نعم. فلحد الان احنا شبكه ماكو. نعم. بالحي هنا بحي الانوار شبكه مال كهرباء ماكو. نعم. شبكه مال ماي ماكو. نعم. حتى هاي هسه ابسط شيء هي البلديه ما تجي. نعم. تقول انتم خارج نطاق المحافظه. نعم. يعني انتم مو حي بالنسبه لنا احنا، باعتبار هسه ما يعتبرونا لحد الان احنا تجاوز. نعم.
لان هو هسه حينا ايواء المتجاوزين. شلون تجاوز وهي الدوله انطتكم؟ اعطتنا ووزعت لنا وقطع. نعم. وكل واحد 100 متر بالطول. نعم. وشوارع 10 امتار وحدائق وش اسمه. نعم. بس للاسف ما حد معتني بالحي. نعم. ما حد داير باله علينا. هسه انت اليوم كلامك تريد تناشد المسؤولين، ايش راح تقول لهم؟ والله احنا نناشدهم بالماي. نعم. بالكهرباء. الماي احنا جاينا هسه الصيف. نعم. ما عندنا ماي. بالنسبه اذا يقولوا لنا من يم الشريعه، ومو بس حي الانوار، لا ينقذون حي الانوار، الشريعه ينقذونها. نعم. الرزازه 3 قرى احنا هنا ينقذوننا. جيد. ماي ماكو، نظل احنا 20 يوم 30 يوم ماكو ماي. نعم. البوري هذا حتى يعني تقتل بيه الجريذيه. لا اله الا الله. احكي لك الواقع انا. نعم. بالنسبه للكهرباء، الكهرباء هاي تفضل، هاي الضفيره. نعم. هاي الضفيره انوشه بيدي انا. صور هالسيد مصور عينه حبيبي. هاي الضفيره اللي هي هنا احنا نجمع، ما حد يرضى عنا، يقولوا لنا انتم متجاوزين. لحد الان احنا ايواء المتجاوزين وليس حي الانوار. زين. احنا نشكر المواطن على تعبيره وعن معاناته بصراحة لهذه المنطقة، لأنه تفتقر إلى الماء والكهرباء وتعتبر منطقة يعني خارج التغطية. نوصل صوت الفقراء يعني الأخوة خارج حدود البلدية المسؤولين لحد الآن. علما المناطق اللي موزعة في منطقة حي الأنوار منطقة موزعة قانونا من بلدية الحر وبسندات وليس تجاوز، لكن للأسف الشديد أنه يفتقرون إلى الماء والكهرباء. وفي بعض الأعمدة يعني هم جايبيها من يومهم. نتمنى من كل الأخوة المسؤولين في محافظة كربلاء النظر في عين المكانات اللي فيها دار للبيع، لأنه أكثر الناس تبيع خدمات. يعني الأخ المصور، هاي هنا عندنا دار للبيع، هاي هنا دار للبيع، افتر وياي بلا زحمة. هاي هنا دار للبيع، شوف انه ديك دار للبيع. ليش؟ لانه بعض الناس بحاجة هي الى سكن، لكن نتيجة نقص الخدمات انه تبيع الناس يعني بيوتهم. زين. ونتمنى ان توصل الصورة للاخوة المسؤولين لإنقاذ هاي العوائل بصراحة. وشفتوا انه في ذاك مقطع الفيديو وذاك التسجيل وذاك التصوير انه بعض الناس في ايديهم اقزمة. يعني نتمنى من حتى وزارة الصحة انه تطلع انه تتفقد هاي العوائل لنتيجة الماء غير صالح للشرب ونقص الخدمات. لكن اكو ناس انه اكيد نتيجة الاقزمة اكيد انه فيهم امراض، يعني لازم انه يخضعون للفحص الطبي بصراحة، لانه الماء كلش يعني غير صالح للشرب.